نفس سلام النبرة. عليك. Speaker عشان الشباب يسمعون. يا سلام يا شباب اشتغل. ايه. ايه. يا عيال اللي جوا اشتغل. ايه. الله وناسه. يا عيال اللي جوا جايين ضيوف نبي نستقبلهم. يلا. نعم. اقول لك ايه، ضيوف. يلا. ضيوف برا. الله الله ضيوف. خلينا نروح نلبس. يلا يلا اللي جوا يا عيال. دقيقة يا عزوز. لا، بنستقبلهم نلبس بالساعة. الغترة. يلا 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 اعجل ولا. اعجل اعجل يلا. عادي عادي جيب بس. سفريسة. يلبس ما يلبس عادي. يعني عادي. يلا جاينا ضيوف بنستقبلهم. ايه يلا يا شباب. اليوم جانا رشاش على العصر. والله. اي والله بس خفيف. مطر مطر. اي والله كلها مرطبة. العصر. انا انا صاحب ثار منظور في ولا الأرض. شيء. لين وراء السفرة ما حد فرشها ولا. صاحب منظور ما في حاجة. ما جاش. يلا يلا ضيوف مميزين جدا. مرحبا بهم. الله يحييهم طول عمارهم. ما من علم ذا السراويل. شلها زين. ما شيلها خلاص. صفوا هنا يا الربع. وين؟ عندي. ما قاعد يتجوه. ها يا خالد. يلا. ها مختار وين ضيوفنا؟ انا بتنزل عندي ما في مشكلة. انا ضيوف جدا. انا والله اني مميزين. كنت مرتب شيء ما تدري عنه يا محمد، لكن الوقت داهمنا، لكن ابشر في العوض. وانت مفاجأة. محسوب عندي وابوك محسوب عندي وتشرف. انا اكلمك يا محمد، فانا ادري انك ما تدري عن العلم. في ضيوف. انا تراني ضيوف داخل مميزين الادارة. جداً. انا داخل الادارة. ها وين الشباب؟ ايه انا داخل الادارة ما يدري. ها ابو سالم. ايه يا مختار. دخلت الادارة. تعال. لا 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 تعال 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 في علم. تعال تعال. يلا الضيوف بدوا الباب ينفتح. يلا يلا ارحبوا يا مرحبا مرحبا الله حيهم. مرحبا. وقفوا يا الربع وقفوا عندي ابيات يا الربع. يلا حيهم. خليه يسلم وبوقف. السلام ورحمة الله. يلا حيهم. عليكم السلام. ابو مسهل. يلا حيهم. هلا والله وسهلا. يا الربع عندي ابيات ودي اقولها، سمحتوا لي ان طيب ولدك مطلق. وانا اقول مرحبا ترحيب تلعب على الطرق الحماسي، البيوت المشخصية فالرجال المشخصية، يا محمد راس ابوك تروس به شم الرواسي، سمعته وضاحة وشعبية اسمه عالمية، دبلوماسي لا نصيته فالمقام الدبلوماسي، وهيلعي لا نصيته فالامور الهيلعية، ان وقف ما حد جلس على منصة الكراسي، وان جلس سوقوا له من العود الازرق موركية، اقحطاني محطم طيبة الرقمة القياسي، لا مشرع تعتزيبه فالامور الفيصلية. يا سلام. سلامتكم. سلام. الله يرفع قدرك. يا مرحبا. عليكم. السلام الله بالخير. ماجورين يا رجال، وش حالكم؟ الله يرفع قدرك. وعلى بركة الشهر. الله يبارك في ايامك. جينا مسلمين باسمي وباسم اخوياي، نسلم عليكم ونشارككم الافطار ونتعرف عليكم عن قرب، وسلامة الجميع. مرحبا ومسهلا. مرحبا والله ومسهلا. والله انها برك ساعة. الله والله يسلمك. العظيم ان احنا ترى سعادة محمد مثل سعادتنا. الله والجيه ذي ترى ما هي لمحمد بس، تراها لنا. ما في وبرك شك. ساعة ومرحبا والله. والله ما نعدكم الا محمد كلكم. مرحبا والله إي والله. ومسهلا. انا يا الربع والله اني داري بالعلم من الادارة من العصر، واني متباشر به، ولدك حصانه طليب داخل الرياجيل بمزارق الطيب، وله بغريبه عليه لا ذكرت انك ابوه ذول اخوانه وربعه. فلا الاولى مرحبا بكم ومسهلا، والثانية حنا والذي نفسي بيده الاقبل علينا مثلكم وشرواكم ان روسنا الطول ورقابنا الطول، والطيب يحب الطيب، وانتم منهم وحنا منهم، ومرحبا ومسهلا. الله يسلمكم، ما عليكم زود. الله يحييك. عدوا عدوا عدوا. الله يبقيكم ويسلم عليكم. مرحبا مرحبا وما السلام، مرحبا ترحيب المطر، يبقيكم مرحبا مرحبا لين ما يبقى مرحبا. الله يطول عمرك. عساك طيب. ونعم عليك زود، الله يرفع قدرك. كيف الحال؟ عساك طيب. ابشرك طيب، يطيب بالك وتزين اعمالك. مرحبا خالد، يا مرحبا. الله يطول عمرك. طيب شلونك؟ شلون جيت منهم؟ كيف الحال؟ عساك طيب وشلونك؟ كيف الحال؟ عساك طيب. كيف الحال؟ عساك طيب. مرحبا. كيف الحال؟ معروف بخير. عساك طيب. خير بركة الشهر. هلا الله عبد العزيز كيف الحال؟ يلا حياك. طيب كيف الحال؟ محمد والله دارين كيف الحال؟ يلا حياك. يا مرحبا والله، يا مرحبا. كيف الحال؟ عساك طيب بخير. يا مرحبا. كيف الحال؟ عبرك الشهر. الله يحييك. ارحب يا رجال. ونعم كيف الحال؟ عساك طيب بخير. كيف الحال؟ يلا حياك. سلم يا رجال. يلا حياك. ايش حالك؟ عساك طيب. كيف الحال؟ طيبين. يا مرحبا مسقوب. الله يبقيك. يلا حياك. ايش حالك؟ عساك طيب. والله طيبين. الله يبقيك ويطول عمرك. هدي يا ابوي، هدي هدي. يا مرحبا. الله يبقيك. كيف الحال؟ الله يجمل عساكم طيبين. عدوا عدوا يا الربع. مرحبا مرحبا ومسهلا. يا والله هنا مرحبا. ان شاء الله تبارك الله. والله لا والله والله. حي الله حي. كيف الحال؟ عساك طيب. طيب كيف الامور؟ كيف الحال؟ طيب الله حيه. كيف الحال؟ عساك طيب. كيف الحال؟ عساكم طيبين. كيف الحال؟ استريح استريح. كيف الحال؟ حي. كيف الحال؟ عساك طيب. الوزن الثقيل. يلا حيهم. يلا حيهم. عساكم طيبين. الله يعافيك. كيف الحال؟ بارك عليكم الشهر. طيبين. بارك عليكم الشهر. يا مرحبا ترحيب المطر. عساكم طيبين. شلون الربوع؟ عساهم طيبين. والله طيبين كلهم. عسى ما خلاف. الله يسلمك. لا والله كفيت الخلاف. الله يجزاك خير يطول عمرك. الشرك. الله يسلمك. الله يجمل حالك. طيب ابو عبد الله.